سلام البنات، ان شاء الله تكونوا كامل ملاح. الفيديو تاع اليوم حنهضر لكم على هادوما les mèches تاع العروسة بلا patine. كنت حطيتهم في الانستغرام، في التيك توك، في الفيسبوك كامل، même les shorts vidéo هنايا راني نحط في اليوتيوب، mais لازم نشرح لكم les détails. و la patine ما مديتهاش، شجعوني، خلونا j'aime، commentaire، بارطاجيو الفيديو. عندي شحال ما حطيتش، على بالي باللي ما راهوش رايح يخرج لكم كامل الفيديو، على هذا نتمنى منكم الدعم. شوفوا البنات، كي تجيك وحده تكون خايفة دير les mèches ولا بالياج، ولا نتيا la première fois كي حديري les mèches ولا بالياج، لازم قبل ما ديري les mèches ولا البالياج باش يخرج لك اللون كيما راكي تشوفي فيه والشعره صافية وما يتقطعش، اهم حاجة تحبسي كامل les soins هكذا، ما ديريش كامل les soins، ما ديريش الزيوت الثقيلة واللي تكون كيفاش يقول لونها غامق، هذه حاجة. وزيد lisseur وهذوما les plaques للشعره يضعفوها البنات، هذه حاجة تاني. وما تكونيش تصبغي بزاف، صبيغه صبيغه بزاف ما يخرجلكش les mèches صافيين، يعني تكوني في تراكم صبغات. كيما هاد العروسة جاتني شغل خايفة وتوري لك في les photos راني حابة هادوما وفي عرسي قلت ندير ولازم نتبدل، يعني كيفاش يقولوا راكي رايحة تغامري. على هذا كي قالت لي شعرها طبيعي درت لها انا سييت لها في شعرها. البنات لازم باش تتاكدي باللي صح كلامها صحيح. après غير سييت لها خرجوا صافيين، درت لها les mèches chargées كيما راكم تشوفوا، حبتهم chargées. درت لها ال blondeur تاع بديع، كيلا blondeur، 2 كيلات oxydant، درت 30 volumes خاطش la base تاعها شوية foncée. اذا ماشي la base foncée تقدروا تستعملوا 20 volumes. ال blondeur تاع بديع بزاف بزاف هاي البنات، فيه مصححات لداخل، يعني كي تخدمي راهو يصحح لك في اللون، وعندك غير تابليكي كيما كي تشوفي 10 دقائق الاولين تقعدي تمالاكسي، ماشي تخليه وتروحي. على بالك كاين شعرات اللي بالخف شعرها يتفاعل يخمر، فهمتوني؟ من بعد هذاك ال blondeur يولي ما يسيلك، وكاين شعرها يتقطع. لازم 10 دقائق الاولين تعرفي تم يقولوا يعني يبينوا لك اذا شعرها سهل باش يخرجوا les mèches ولا لا. لا هادو ما راني فهمتكم وبينت لكم كيفاش يخرجوا les mèches صافيين. après فوق ال bonnet نروحوا نديروا la patine اللي هو 902، هذا بلاتين فضي تلقاوه غير في صبغات بيبي غوز، يخرج بزاف الشباب البنات، بصح les mèches يكونوا صافيين ماشي orange ولا فيهم حموريه ولا صحيتو. après مع لازم تاني مصحح بنفسجي، هذاك ال correcteur راه رايح يخلي لنا اللون ما يخرجش مخضر. on sait jamais شعرها صامت، يعني ما تقدريش تعرفي la cliente، الشعر خداع البنات. مصحح بنفسجي، ال oxydant 10 volumes، نفس الكمية تاع الصبيغه تقابل نفس الكمية تاع ال oxydant. لازم البنات 10 volumes باش اللون يشد لكم ما يحلش بالخف. خلي فوق ال bonnet عينك هي ميزانك، واحد ال maximum 20 دقيقة 25 دقيقة يخرج لك اللون. après غير يخرج لك بصحتها. وهذا هو الفيديو، الى فيديو اخر والسلام عليكم.